إن مررت بأي أحد أقول له السلام عليكم. عليكم السلام. قال ذات يوم أحد الإخوة كنت كلما أمر عليه يقول لي يا فلان، أنظر له يقول لي عظم الله أجرك. قال لي وأنا أقول له عظم الله أجرك. كل واحد يقول للثاني إيش؟ عظم الله أجرك. يضحكوا مع بعض وكل واحد يبتسم في وجه الثاني. يا فلان عظم الله أجرك. وهذاك يقول له الحمد لله عظم الله أنت بين أجرك. يقول له الحمد لله ويمشوا. طبعا ظلوا فترة على هذا الكلام إلى أن قدر الله عز وجل هذا أخوه مات وهذا أبوه مات. المصادفة العجيبة أنهم ماتوا في نفس اليوم، في نفس اليوم تماما. هذا أخوه مات وهذاك أبوه مات في نفس اليوم، والتقوا وكل واحد قال للثاني عظم الله أجرك حقيقة. الشاهد من هذه القصة يا إخوة، من هذا الحدث، أن الإنسان لا يقول بشيء حتى لا يحصل له. ولذلك أرشدنا النبي عليه الصلاة والسلام فأخبرنا وقال البلاء موكل بماذا؟ بالمنطق. البلاء موكل بالمنطق. احفظ لسانك لا تقول فتبتلى، إن البلاء موكل بالمنطق. كثير من المصائب التي تحصل لنا وكثير من المشكلات والعقبات التي تحصل لنا في حياتنا سببها هذا اللسان، احنا سببها. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. يا إخوة ديننا دين فأل، ديننا دين التفاؤل والكلام الحسن. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. يدخل النبي عليه الصلاة والسلام على رجل أصيب بالحمى، دخل النبي عليه الصلاة والسلام يزوره فقال له لا بأس طهور إن شاء الله. الآن من الذي يدعو؟ النبي عليه الصلاة والسلام يقول له لا بأس عليك طهور إن شاء الله، يعني هذه الحمى بإذن الله عز وجل ستطهرك وسيعافيك الله منها، ستكون سبب لطهرك ولنقائك من الذنوب والمعاصي وستتعافى إن شاء الله. قال له طهور إن شاء الله. فصاح الرجل قال بل حمى تفور على رجل كبير تورده القبور. شوف اليأس، شوف الإنسان حينما يعتاد ويتعود على أن يقول الكلام السيء الذي فيه فأل سيء. قال بل حمى تفور، أنت تقول لي طهور، حمى تفور على شيخ كبير تورده القبور. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له إذن لك ذلك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. خرج النبي عليه الصلاة والسلام من عتبة البيت، الرجل مات. احنا بحاجة إلى أن نتحدث بالكلام الحسن، احنا بحاجة إلى أن نكون أناس متفائلين. اليوم كثير من الناس يقول لك بلادنا بالصالحة خربانة، وجزعنا البلاد خربانة. ليش؟ أصلا احنا نتفائل بمثل هذا الكلام. يجي واحد من الشباب تأخر شوية في الزواج، عاد ربنا لم يكتب له التوفيق، عاد الله تبارك وتعالى أحيانا يؤخر بعض الناس لحكمة، سواء في زواج أو في غيره. يتأخر بعض الشباب مثلا في الزواج، يجي يقول له ها متى زواجك؟ يقول له يا أخي أنا وقفهم، وصاحبنا يجزع له وقف ما يتزوجش. ليش؟ لسانك هو اللي يودف بك. يا أخي قول إن شاء الله. أنا أعرف والله أعرف واحد من الإخوة كانوا يقولوا له متى زواجك؟ يقول لهم 10/10. طبعا من راسه يقول لها 10/10.
أقسم بعزة جلال الله وأنا في بيت الله أنه تزوج في 10/10، في 10/10 تزوج، تاريخ 10/10، وكان يقول للناس 10/10. يا أخي سهلها تسهل، وتكلم بالفعل الحسن، وخليك إنسان محسن الظن بالله تبارك وتعالى. أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. تقول أنك وقف، والله تجزع حياتك كلها وقف، ماش تتزوجش. بعض الناس يخرج من الصباح بدري